السلام عليكم. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. عايزين قبل ما نبدأ اي شيء نصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. البعض منكم بيخطط لهدف، الهدف ده بيسعى ليه وبالفعل هو بيحققه وبينفذ كل التخطيط اللي هو بيخطط له. فعلا بتسعى ورا هدفك وبالفعل انت هتلاقي نتيجة ترضيك. انت مريت بفترة مليانة عراقيل، فيها بعض الضغوطات، فيها التغيرات كمان. فالبعض منكم لسه في الفترة دي او لسه كمان بيتشافى منها، يعني انت بتعدي الفترة ديت بس بتتخطاها واحدة واحدة. فعايزة اقولك كل ما انت ما بتقرب لهدفك كل ما بتحس ان امورك بتبقى افضل، كل ما تحس كمان ان امورك بتتحسن، فبتقرب اكتر للهدف بتاعك، وهدفك بيكون فيه سعي اكتر. فانت كتير جدا بتسأل نفسك انا بتعب كتير وبسعى كتير وبشتغل، لكن بتحس ان مفيش مردود راجع ليك. بتحس كمان ان مفيش تقدير لتعبك، لكن انت بتشتغل برضو لانك مضطر، لان ده شغلك. فعايزه اقولك ان الفتره اللي جايه دي هيكون فيها ثمار تعبك، هيكون فيها كمان مردود راجع لك، لان انت بالفعل تعبت كتير جدا، تعبت واجتهدت. انت داخل على فتره هيتقالك فيها شكرا، هيتقالك فيها بجد ان انت وصلت واسمك بيوصل. زي ما تقول كده انت عندك شهره، شايفه ان انت بجد بيتفتح ليك افاق جديده، فهتلاقي ان اسمك بيتردد كتير جدا. داخل كمان على فترة انت هتظهر ابداعاتك فيها، هتظهر بجد بثقة بالنفس. هيكون عندك منافسة، لكن انت هتكسب في اي منافسة انت هتخش فيها، عندك انتصار قوي جدا جدا ان شاء الله. الفترة اللي جاية دي جميلة جدا جدا ليك، فحاول بجد ان انت تستغلها. ففي علو شأن انت بتوصل له، في هدف انت عايز توصل ليه، فبتوصل للهدف دوت. الفترة اللي جاية دي فترة تعويض ليك. شايفة ان الفترة اللي فاتت دي كان عندك انفصالات كتير، كان عندك بعد، فان شاء الله الفترة اللي جاية ديت هتكون مريحة جدا ليك. البعض منكم عنده رجوع للشريك او الحبيب، انت عندك طاقة انتظار، فعندك رجوع لنصك التاني. عندك كمان بداية جديدة، ممكن تكون بداية مع حد تاني او مع نفس الشخص. فشايفة ان انت عندك بداية جديدة. انت عندك انك بتشوف الدنيا بطريقة كويسة، يعني عندك بصيرة حلوة، بتحس كده ان ربنا معاك في كل حاجة. شايفة كمان ان انت في حاجة هتحمد ربنا عليها، وهتبكي من كتر الفرحة، وهتحمد ربنا كتير ان هي حصلت لك. الفترة اللي فاتت دي كان عندك تأجيل في شيء او تعطيل في شيء. شايفة ان شاء الله ان كل حاجة تكون مستاهلة معاك. انت داخل على فترة ممتازة، هيكون فيها فرص لازم ان انت تستغلها صح. فان شاء الله ربنا بيفتح لك باب رزق، فانت بتدخل الحاجة دي وبتعمل كل حاجة انت عايزها، وبتبقى كمان مطمن. انت فعلا داخل على مرحلة انت هتحمد ربنا عليها وهتسجد فيها، وهتقول الحمد لله في السراء طبعا والضراء. بجد انت هتلاقي نفسك ان انت بتتوهم بجد، يعني ان ربنا هتلاقي ربنا واقف معاك في كل خطوة انت بتخطيها. هتقول يا رب بجد احمدك واشكر فضلك ان انت اخترتني. هتقول يا رب انا ماشي معاك كده بالبركة. هتقول يا رب اختار لي ما تخيرنيش. فهتبكي بجد وهتسكت من شدة الفرحة. فالحاجة دي ممكن تخص الوضع المالي عندك ان شاء الله، او ممكن يكون العاطفة، فبالاكتر بكتير هو الوضع المالي ان شاء الله، لان طاقة المال هي اللي غالبة عندك. البعض منكم منتظر حمل، فانت عندك فرحة جايلك بإذن الله. يعني ما شاء الله عليك، انت عندك حاجة جميلة جدا، عندك شيء حلو انت منتظره، هيجيلك شيء كويس جدا، هيجيلك فرحة. فانت هتكون بين ايادي الله وهتعيط من كتر الفرحة اللي جايلك دي. فانت عندك مفاجآت كتيرة جدا، هتحمد ربنا كتير طبعا. انت عديت بعراقيل، عديت بعسر، داخل بقى على الفترة اللي ربنا بيعوضك فيها من كل شيء انت مريت بيه. انت مريت بفترة كان فيها مشادات، كان فيها مشاحنات، فهتلاقي عوض ربنا كبير جدا ان شاء الله. عايزة اقولك ان في المحيط بتاعك في بعض الاعداء ليك، فنصيحتي ليك ان انت بلاش انك تضيع وقتك مع الاشخاص دول، لانهم بجد بياخدوا طاقتك الايجابية
بيدوك طاقة سلبية. فانت ما تضيعش وقتك وتضيع مجهودك وتضيع كل اللي انت عملته في حاجة ملهاش لازمة. ارمي الاشياء دي والحاجات دي ورا ظهرك، بص لقدام، بص لمصالحك، بص انت هتروح فين بعد كده. فكتير جدا انت بتقول انا عايز اخد حقي، انا عايز اخد حقي. لا، عايزاك تحط الطاقة دي في العمل، حطها في شغلك، لان في ربنا ان شاء الله هيجيب لك حقك. فلازم ان انت بجد تبص في شغلك، ترد في شغلك انت، وبجد انت هتذهل الناس اللي هم عايزين يوقعوك، اللي عايزين كمان يعرقلوا حياتك، لان انت هتكون في مكان اقوى واحسن وافضل منهم كمان. فبلاش ان انت تنزل نفسك ليهم، بلاش تنزل من مستواك للناس دي. فالمطلوب منك بس ان انت تكون هادي، حاول ان انت تكون هادي على قد ما تقدر علشان تتخطى كل المشاكل دي. الفترة اللي جاية دي هتكون فترة جميلة جدا لمصلحتك انت. شايفة ان انت هتلعب دور ايجابي جدا في حياتك، هتحقق الاهداف مع جهود قليلة. شايفة ان بتتبدل المصالح، بتتبدل الاولويات، بتمر فترة لكن هتكون لصالحك انت. عايزة اقولك كمان بلاش ان انت تتكل على الصدفة، بلاش ان انت تتكل على الحظ. اشتغل، حقق اهدافك. يعني انا عايزاك ان انت تجتهد كمان، هتلاقي ان انت بتعمل كل شيء انت عايزه، هتلاقي ان في تحقيق طموح، هتلاقي ان في تحقيق اهداف. بس اهم شيء ان انت ما تقفش في مكانك وتقول انا عايز كذا، لا، لازم ان انت تشتغل وتجتهد كمان. عندك تعويض، في تعويض لاوضاعك، لان انت مريت بفترة كان فيها خطر، كان فيها مجازفات، كان فيها مغامرات، كان عندك كمان مشاكل قانونية. الفترة اللي جاية دي هيكون عندك اصلاح لكل امورك، هتلاقي امورك اتبدلت، هتلاقي بجد ان احوالك اتبدلت للاحسن بكتير ان شاء الله. انت عندك تقديم على شيء، ممكن تكون مقدم على عمل بصورة مفاجأة. انت بتتبع مواهبك في اختيارات كتير، هتلاقي ان انت بتستقل باعمالك. ممكن كمان يكون عندك انك بتستقيل من عملك ده لعمل احسن بكتير جدا انت رايح له. عندك لقاء وارباح مفاجأة، جالك كمان حظوظ مادية. شايفة كمان ان عندك تطورات على الصعيد المالي انت مش متوقعها بجد. الفترة اللي جاية دي انت عندك استثمارات ناجحة جدا، انت هتبدأ شيء جديد، هتخوض تجربة كمان. يعني الفترة اللي جاية دي هتكون مشوقة جدا عندك، هتكون الظروف المالية برضو مشوقة. في تقديم على تغيير، ممكن تغير عملك بصورة مفاجأة، لكن زي ما قلتلك هتروح ان شاء الله لمكان احسن بكتير. عندك هتقدم استقالتك من مكان انت بجد يعني حسيت ان انت مقيد فيه، لكن المكان الاحسن هيكون منتظرك باذن الله. هتلاقي ان في اشخاص كمان جديدة بتدخل حياتك، عندك فرص كتيرة انت بتبرز من خلالها مواهبك. لكن في نفس الوقت انا عايزاك تبعد عن الانتقاد، ابعد كمان عن توجيه الملاحظات، لان انت عندك موقع جديد. الموقع الجديد ده بيكون ليه تأثيرات كبيرة جدا جدا عندك، هتكون ليه تأثيرات عميقة، هتكون اكثر صلة وقرب من الناس المنتمين ليك. عندك كمان ان انت بتتمتع بشعبية كبيرة جدا، بتمارس سحرك في كل مكان، بتلاقي ان الاشخاص الاخرين او الجميع بيطلب حضورك. فده بيخليك ان انت قادر على عقد صلات جديدة وصداقات غنية جدا. هتلاقي كمان ان انت بتصبح اكثر قدرة على الحوار، على النقاش، وعلى التواصل كمان، وبتوصل لحلول في علاقاتك الشخصية. شايفة ان الفترة دي هتكون سعيدة جدا جدا ليك، هتكون سعيدة وهيكون عندك نجاحات قوية جدا هتبهر الجميع. انت كمان جايلك هدية، عندك انك هتعيش رومانسية جديدة، فهتلاقي ان في بعض الاصدقاء بيساهموا في دعمك. انت عندك احتمالات كتيرة جدا، وده بيخلي ان في توسيع في الاعمال. شايفة كمان ان عندك سفر، بتلاقي نفسك كمان ان انت بتخوض تجارب جديدة وغنية. ممكن يكون ترقية انت هتحصل عليها، او مركز جديد. الفترة اللي جاية دي انت هتلغي كل شيء مش مفيد في حياتك،
هتبعد عن اي ضرر، هتبعد كمان عن اي مواجهة. شايفة ان انت هيكون عندك انتصار، هتستعيد صداقات كانت عندك في الماضي، هتعود كمان لعقد اتفاقيات جديدة مع اشخاص انت بعدت عنهم فترة طويلة جدا. هتلاقي ان الاجواء بتتبدل، هيتسلط الضوء على الشراكة الشخصية والرومانسية كمان، فهتلاقي ان في تطور علاقة عاطفية او ارتباط اقوى وزواج. شايفة ان عندك ولادة طفل في حياتك، في وسائل جديدة لجذب الاموال والارباح، ولو كنت خالي يعني عازب بيقدم ليك لقاء غير اعتيادي غير متوقع، بيجذبك جدا. انت عندك فترة مليانة بالاخبار السارة، عندك كمان عروض استثنائية، يعني باختصار انت بتقوم بدور قيادي. في بعض الاوقات انت بتشعر بالرغبة في الابتعاد عن الروتين، تغيير الاجواء. شايفة كمان ان عندك رومانسية. على الصعيد الشخصي انت هتلاقي بداية انفراجات ما كانتش متوقعة بجد. عندك كمان ان بتلاقي الضغوطات بتخف على كل الاصعدة، وخاصة على الصعيد الشخصي بعد فترة طبعا من الخلافات والنزاعات اللي هي بعض الاوقات بتشتد. هتلاقي ان انت بتقضي اوقات طيبة جدا، اعياد هادئة وسعيدة. شايفة ان انت بتنفذ بعض الرغبات في حياتك العاطفية وحياتك المهنية كمان. انت من المحتمل ان انت تكلف بمشروع كبير او بتشارك في مناسبة مهمة جدا بتجمعك انت واشخاص كتير جدا، فبتلاقي ان جالك اخبار عاجلة جدا وطارئة. انت جالك دعوة، الدعوة دي هتكون مميزة، هتصادف من خلالها الحب، هتشعر ان انت مقبل على عمل اكتر. شايفة ان انت هتحصل على اموال غير متوقعة، انت هتذهب بعيد جدا من مشاريعك. شايفة ان انت عندك مشاريع مالية جميلة جدا، عندك فرصة رهيبة. انت بتمارس سلطة. عايزاك بس ان انت تبعد عن النزاعات، ابعد كمان عن المنافسين، بلاش انك تضيع نفسك في حاجة ملهاش لازمة. شايفة كمان ان انت هيكون عندك سلطة، فلازم ان انت تبص لنفسك كويس، بص لنفسك وبص لأعمالك، وهتقدر ان انت تتخلص من ده ان شاء الله. انت في كمان في شخص ممكن يعترف لك بحب، لان انت عندك طاقة حلوة جدا، فالشخص دوت ممكن تكون انت معجب بيه، فالشخص دوت عزيز عليك جدا، بمعنى ان انت كنت بتعمله تخاطر. فشايفة كمان ان انت كنت بتفكر فيه، بس الاعتراف بالحب هيجي منه هو. الفترة اللي فاتت دي كان عندك جو من الغموض، معلومات كتيرة، اجتماعات، حوار، كان في نقاشات كمان. ممكن ان انت تكون بتحقق شيء او بتبحث عن معلومات، فهتلاقي ان انت بترغب في التحرر من بعض الالتزامات. الفترة اللي جاية دي بتحمل ليك أشواق، لقاءات، حب، هيكون عندك لقاءات سعيدة جدا، عندك كمان مصالحات. انت بتواجه أمر كان عندك في الماضي، بتعيش بعض الهواجس والشكوك، لكن بتعود لنفسك تاني، بترجع لذاتك. انت بتقلق شوية، لكن بتلاقي المساعدة والدعم، بتستعيد المعنويات وبتفرض نفسك. حاول كمان ان انت تثبت قدرتك. انا مش عايزاك ان انت تعبر عن القلق والمزاجية او الحزن، لا، حافظ على معنوياتك القوية. انت عندك الفترة اللي جاية دي في نقاش عن فرصة جايلك في مجالك الاستثماري والمالي، فده بيكون ليه تأثير كبير جدا على كل شيء بيجري حواليك وعلى مجريات الامور كمان. هتلاقي ان في دعم لأعمالك اكتر، هتلاقي كمان ان افكار انت بتطرحها هتلاقي تأييد، هتوصل لاتفاق. شايف ان انت بتقوم بمراسلة جميلة جدا، انت ممكن تكون بتشارك باحتفال او بتذهب للقاء مميز، لكن انت بتكون مبسوط، بتكون فرحان، بتكون مبتسم. انت فرحان جدا ببعض المستجدات في حياتك، انت بتحصل على ربح في الوقت ده، فهتلاقي ان ممكن يكون عندك ارتباك شوية. انت عندك حظ قوي جدا جدا ان شاء الله. الفترة اللي جاية دي بتحمل ليك ايجابية، عواطف حارة، مبادلات رقيقة. شايفة كمان ان انت بتطل على حاجة جديدة، على شيء جديد بيكون مفعم بالآمال. انت اعمالك بتكتر، بتلاقي كمان ان عندك سعي من اجل تحسين الاوضاع. فالفترة اللي جاية دي بتبعد عن اي عراقيل وعن كل الضغوطات كمان.
عايزة اقولك كمان ان انت عندك لمة حلوة، عندك قعدة حلوة. هتلاقي ان انت بتشرح وجهة نظرك او بترد على مسألة، لكن انت بتبرز نفسك من جديد. المرحلة اللي جاية دي هتكون دقيقة، حاجات بسيطة يعني، مش هتكون دقيقة قوي، هتبعد عن اي معوقات. لكن اهم شيء ان انت لازم تتكل على حدثك. حاول كمان ان انت تشتغل بعيد عن الانظار، حافظ على افكارك، لان الامر ده بيكون لمصلحتك انت. الفترة اللي جاية دي بتناسبك، لان هي هتكون فترة واقعية، ممكن تكون للسفر، للمغامرة، للتخلي عن شيء قديم واعتماد الجديد. شايفة كمان ان في الجو تغيير، انت بتعبر عن نفسك بحيوية وطلاقة، بتجذب كمان الجنس الاخر. انت بتكون حساس شوية، منفتح على الاخرين، فهتلاقي نفسك ان انت بتلفت الانظار ليك. عندك كمان تصحيح في عملك وتغيير. شايف ان عندك تسديد ديون، عندك استحقاقات هي بتفرض نفسها، لكن انت هتقدر ان انت تحل كل المشاكل دي. انت عندك فرص مالية جديدة، عندك انك بتوسع الافاق، في انفتاح على افكار جديدة، مغامرات. لكن انت مش بتخاف ومش هتخاف من اي شيء. يعني الفترة اللي جاية دي هتتاح لك الفرصة الافضل، الفرصة الافضل من اجل القفز فوق الحواجز. هتلاقي عندك فرصة جميلة جدا على الصعيدين المهني والمالي. عندك نقاش في تغيرات كتيرة جدا، فهتلاقي نفسك ان انت بتوصل لفترة من الانتعاش. هتلاقي الحلول لمشاكلك، هتمتلك كمان وسائل لإنقاذ، هتتحكم بمصيرك أكتر من الوقت اللي كان في الماضي. انت بتسجل تطورات، بتستعيد تفاؤلك من جديد، كأن في عصاية سحرية بتجيلك لتبديل الظروف. انت بتكون مدعوم جدا جدا الفترة اللي جاية دي، فهتلاقي ان انت بتستقر، بتستفيد كمان من دعم. عندك انك بتقوي الحدث، الثقة بالنفس قوية جدا جدا عندك، وده بيخليك ان انت تعرف مصلحتك فين، بيخليك كمان انك تقوم باختيارات صحيحة. انت بتنجز اعمال كتيرة جدا انت مكنتش بتحلم ان انت تنجزها. يعني انت عندك رحلة من التغيير الكبيرة جدا، ودي بتأدي ليك لنتائج ايجابية. عندك تقدم من مرحلة لمرحلة، بتصبح اكثر تفاهما، بتصبح اكثر كمان تسامح، فتلاقي ان انت بترتفع بافكار جديدة بروحك، فتلاقي ان في تقديم مساعدة. الفترة اللي جاية دي بتدعمك في شؤونك المالية، بتدعمك كمان في مواهبك الفنية، وفي افكارك، وفي قناعتك ومعتقداتك. فهيغذي لديك الطموح، هيساعدك كمان على بلوغ الاهداف. عندك استرجاع الثقة بالنفس، تحقيق ارباح. الفترة اللي جاية دي انت بتشعر بالحاجة للسفر، وبتقوم بالسفر فعلا، فبتركز اكتر على شؤون شراكة، علاقات شخصية وزوجية. بتعالج مسألة بتحتاج لكتير جدا من الهدوء. عندك كمان اهتمام بقضية إنسانية، عندك حسن حظ قوي جدا، يعني عندك حظ جميل بيحمل ليك آمال جديدة، تقدم، تفاهم كمان بعد فترة من الخلافات. فبتلاقي الاستقرار، بتلاقي ان الضغوطات بتخف من عليك. عندك كمان انك هتشعر بالتحسن، التحسن الجسدي والتحسن المعنوي. هتلاقي ان انت داخل في فترة من التعويض، بشرط ان انت تبعد عن كل انواع التطرف والمبالغة. الفترة اللي جاية دي بتفرض عليك التأني والتدقيق في كل شيء. يعني عايزة اقولك ان عندك اقتراحات، حلول. عندك كمان انك بتتمتع بعزيمة قوية لاسترجاع شيء ليك. الفترة اللي جاية دي ان شاء الله هتلاقي ان امورك بتتبدل، هتقودك كمان للطموح، للنجاح اكيد بإذن الله. عندك خبر صار انت تسمعه في الدقيقة الاخيرة. شايفة ان انت الفترة اللي فاتت دي فقدت الامل في شيء، لكن هتشعر ان انت بتتواصل اكتر مع الاخرين، هتصبح اكثر تكيف مع المتغيرات. وزي ما قلتلك انت هيكون عندك التقاط للفرص، هتلاقي ان انت بتنظم امورك، هتكون محاط بالمحبين، هتزدهر حياتك الاجتماعية. انت هتعود للتحفظ الشديد. يعني الفترة اللي جاية دي جميلة جدا جدا ان شاء الله. انا بحبكم كتير جدا، وبتمنى لكم كل الخير والفرح والسعادة على قلوبكم يا رب.